تجلسوا ساعة ولا ساعتين. واحد جوج مشاو la piscine بغا يعوموا، قال له هو سبق، هو يعطي هذاك اللي في الباب، هذا كيشد من عنده، هو يقول لي: واش اخويا بغيتي ورقة ولا جوج؟ هذا داك اللي كيقطع، هو يقول لي هذاك راه جوج، راه عطاه جوج اوراق. دخل، حيدوا الحوايج، عطاهم داك اللي في ال vestiaire، داك اللي كيقابل الحوايج في ال vestiaire. الاخر تا هو شد حوايج حطهم، قال لي: واش اخويا بغيت تجلسوا ساعة ولا ساعتين؟ تا هو مسكين داك صاحبو طلع له الدم، قال له: يا اش كتقول يا صاحبي؟ خليتي la piscine ديال الرجال وشتي la piscine عامرها بزاف. واش اخويا كاين مولاد la piscine هنا؟ قال له: كاين. لا لا، ما عيطنا عليه، عيطوا عليه، جا، قال له: اخويا هاد la piscine؟ قال له: مالو؟ يا قالوا لك يقطع الوراق هذا اللي كيقابل الحوايج. قال له داك مول la piscine: اودي هذاك الشيء اللي واقع راه ماشي منا حنا، راه داك الشيء اللي واقع لينا واقع في هذاك الساليج، راه كاع اللي عام تما تيولي هكاك. هو هكا والي دارها، بان ليه صاحبو غادي كيجري داك الساليج، وتيقول صاحبو: ورجع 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 ورجع. صاحبو دار تسعة، هو يقول لي: اللي عطا الله عطاه.